لماذا أنا هنا في هذه الدنيا؟ ما الغاية من وجودي؟ إلى أين المصير بعد الموت؟ أسئلة فطرية غائية، أي نتساءل بها عن الغاية من وجودنا. أسئلة تميزنا عن الحيوانات التي لا تحركها إلا الغرائز. هذا المكون الفطري، الشعور بالغائية، هو رحمة وعذاب، كما سنرى في هذه الحلقة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الشعور بالغائية رحمة وعذاب. رحمة في المنظور الإيماني، لأنه يدفع الإنسان دفعا إلى البحث عن الجواب، فينجذب إلى الدين الحق الذي يجيب عن هذه التساؤلات إجابات شافية تروي العطش، تقنع العقل، فيتصل الإنسان بربه ويستمد من نور الوحي الخالص، ويصبح كمركبة كانت تائهة في الفضاء ثم اتصلت بمصدرها وغايتها، فأصبحت تسير وفق خطة مرسومة لترسو بأمان. لكن هذا المكون الفطري في المقابل عذاب للملحد، لأنه يثير تساؤلات لا جواب لها، وإذا حاول الجواب فإنه سينتهي بالشعور بالعدمية واللا معنى واللا قيمة. في هذه الحلقة سنرى نموذجا من هذا العذاب، ثم نرى تخبطات الملحدين في التهرب من هذا العذاب، ثم نرى كرامة الإنسان في الإيمان وحقارته في الإلحاد. ويليام بروفاين، بروفيسور تاريخ علم الأحياء من جامعة كورنيل، هو شخص ملحد. إلى ماذا قاده إلحاده؟ تعالوا نرى. No gods, no life after death, no ultimate foundation for ethics, no ultimate meaning in life, and no human free will are all deeply connected to an evolutionary perspective. You're here today and you're gone tomorrow, and that's all there is to it. إذن بروفاين يقول لك مثل ما قال الأولون، وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر، ويقر بأن هذا يعني انعدام أي معنى أو غاية للحياة. بروفاين كان قد شفي من سرطان الدماغ، لكنه يتوقع عودة المرض. إلى ماذا قاده إلحاده في التعامل مع هذا التوقع؟ تعالوا نرى. I'm not going to sit around like my older brother did last year, and he was dying of ALS, Lou Gehrig's disease. He wanted desperately to die, but we couldn't help him die. I don't want to die like that. I'm going to shoot myself in the head long before then. هذه النتيجة إذن. بما أنه لا غاية ولا معنى للحياة، فإما أن تكون هذه الحياة جميلة جمالا ماديا بهيميا، وإلا فمن الأفضل لي أن أنهيها بنفسي. لذلك نقول سؤال الغاية عذاب لمنكر وجود الله. تعالوا نرى نماذج من تعامل الملحدين مع سؤال الغاية وعذابه، ومن تهربهم من هذا السؤال. سئل الملحد ريتشارد دوكنز عما إذا كان العلم يجيب عن سؤال لماذا نحن هنا في هذه الحياة، فبماذا أجاب؟ فلنشاهد. A scientist, Nobel Prize winning scientist like Peter Mehta would say that the question why are we here can't be answered by science, and I don't understand how we can say with such confidence that it can. Well, what I would say about the question why is, why do you think you have any right to ask it? It's not a meaningful question. If you say, however, why do mountains exist? There are some questions which simply don't deserve an answer. I mean, the question, why do mountains exist? You can give an answer in terms of the geological processes that give rise to mountains, but that's not what you want, is it? You want something about the purpose of mountains. What is the purpose of a mountain? It's a silly question. Doesn't deserve an answer. إذن حسب دوكنز سؤال لماذا نحن هنا في هذه الحياة سؤال سخيف لا يستحق جوابا، وليس من حق السائل أن يسأله. عجيب، حتى الأطفال يسألون عن الغاية من كل شيء يرونه، أما حسب الإلحاد فمن السخافة أن تسأل عن الغاية من وجود الإنسان الذي يفترض أنه أهم شيء في هذه الحياة. العلم التجريبي يحاول معرفة الغاية من وجود الأشياء والظواهر الطبيعية حولنا. حسب الإلحاد استكشف كما تريد واسأل كما تريد، لكن ليس من حقك أن تسأل عن الغاية من وجودك أنت أيها المستكشف.
عندما نتكلم في أحكام شرعية فكثيرا ما يعترض علينا بمقولة الإنسان استكشف المريخ وأنتم لا زلتم تتكلمون في هذه الأمور. بل السؤال موجه لكم أنتم أيها الجاهلون: هل يعقل أن يستكشف الإنسان القمر والمريخ ويتكلم عن المجرات التي تبعد عنا مليارات السنوات الضوئية ثم يجهل نفسه التي بين جنبيه والغاية من وجودها؟ لكن إخواني، هذا الجواب المتناهي في السخافة من دوكنز هو في الحقيقة منسجم مع النظرة الإلحادية المادية البحتة. فالصدفة العشوائية لا تفعل شيئا لغاية، والعلم التجريبي هو بالفعل لا يستطيع معرفة الغاية من الحياة. لكن بدلا من أن يعترف الملحدون بأن هذا يدل على قصور النظرة المادية البحتة، فإنهم يستنتجون أن سؤال لماذا نحن هنا سؤال سخيف، لأن ماديتهم لا تجيب عنه. لا تستغرب بعد ذلك أن يقول دوكنز: الكون كما نشاهده يتمتع بالخصائص التي نتوقعها تماما إن كان في حقيقته بلا تصميم، بلا غاية، بلا شر ولا خير، لا شيء سوى قسوة عمياء لا مبالية. إذن هذا أسلوب يختاره بعض الملحدين في التعامل مع الشعور بالغائية، تسخيف هذا الشعور الفطري. بينما يقول لك البعض الآخر: نعم، على المستوى النظري فالحياة ليس لها هدف حقيقي ولا معنى، لكننا لا يمكننا العيش وفق هذه الرؤية النظرية، فعلينا أن نسعى إلى تخليق المعنى، يعني لنوهم أنفسنا أن هناك غاية حتى نستطيع العيش. وتجد مثل هذا المعنى في فرع فلسفي يسمى العدمية الوجودية. قد يخدع الإنسان نفسه فترة من الزمن، لكن ماذا بعد ذلك؟ ماذا اختار بعضهم كبديل عن هذه المهمة الصعبة، مهمة إيهام النفس بأن للحياة غاية وهي لا تؤمن بما بعد الموت؟ يجيبك أحد أكبر مخرجي الأفلام الأمريكية الملحد وودي ألين. تعالوا نرى ماذا يقول. And the only way out of it, the only thing you can think of as an artist is to try and come up with something that will, where you can explain to people why life is worth living and is a positive thing and does have some meaning. Now, you can't really do that without conning them, without, you can't be honest and do that, because in the end, it has no meaning. You're living in a random universe and you're living a meaningless life. So it's very hard to sell someone a bill of goods that there's any good to this. Therefore, my conclusion is that the only possible way you can beat it a little bit is through distraction. You can distract people. So that's what I do. I distract myself, and making movies is a wonderful distraction. These actresses come in and they're worried about their part and their character and how they're going to do it, and that's what they're thinking of. If they weren't doing that, they'd be home or sitting on a beach or something, and they'd be thinking, my God, what is life about? I'm going to get old, I'm going to die, my loved ones are going to die, will I get Ebola? I mean, what is going to happen to me? So the only thing you can do in life is distract yourself so you have some moments when you're not facing reality. That's what happens. You have to distract yourself. إذن فهو يقول بأن الإعلام يخادع الناس ويوهمهم أن لحياتهم معنى، مع أنها عديمة المعنى في الحقيقة، وأن أفضل وسيلة هي تشتيت الناس وإلهاؤهم حتى لا يسألوا أنفسهم عن معنى الحياة ولا يواجهوا الحقيقة المرة أنه لا معنى لها، وأن عليك أن تبقى تلهي نفسك وتشتتها، لأنك إن جلست مع نفسك قليلا فسيهجم عليك سؤال: ما مصيري بعد الموت؟ تذكر كلماته هذه وأنت تقرأ قوله تعالى: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. نسوا الله فأنساهم الغاية من خلقهم، وأنساهم العمل لما ينفعهم، واهتموا بكل شيء إلا بأنفسهم التي بين جنبيهم. أسلوب آخر للالتفاف على الشعور بالغائية هو ما اتبعه البروفيسور الملحد لورنس كراوس. كراوس هذا نشر قبل شهور كتاب أعظم قصة رويت حتى الآن: لماذا نحن هنا؟ ويا للمفارقة بين العنوان والمضمون. فالكتاب هو محاولة لتسهيل فكرة العدمية على الملحدين، محاولة لتخفيف ألم سؤال الغاية من الوجود والمصير بعد الموت. ألقى كراوس محاضرة في جامعة كونوي بنفس مضامين الكتاب، وبعد أن شرح دقة القوانين التي تحكم الكون دقة مذهلة قال: العالم الذي نتواجد فيه استثنائي جدا، لكنه صدفة. ثم ماذا استنتج كراوس في النهاية؟ تعالوا نرى.
means that the universe is not just an illusion, but an accident, and there's no reason for our existence. It wasn't designed for our existence in any way we can see, but it may go away. And that's the beauty, because it means it's so lucky that we are here, and we've evolved brains that can think of this and have fun. And so instead of being disappointed by all this, you should enjoy your brief moment in the sun. Thank you. إذن يقول لك لا تشعر بالإحباط من كون حياتنا بلا معنى، بل استمتع بهذه الصدفة التي أتت بك إلى الكون. كل هذه محاولات للالتفاف على هذا الشعور بالغائية، لأنه شعور فطري عميق يجفف القلب بحيث لا يرويه إلا ماء الوحي النقي. كل هذه حيل نفسية يخدع الملحدون بها أنفسهم، وهم الذين يقولون عن المؤمنين بوجود الله أنهم يخدعون أنفسهم. الملحد الفرنسي الشرس جان بول سارتر لم يتحمل الاستمرار في هذه المخادعة، وبعد سنوات طويلة أمضاها في محاربة مبدأ وجود الله على صوت فطرته وشعوره بالغائية، فقال: لا أشعر أني وليد الصدفة، نقطة من التراب في هذا الكون، بل أرى نفسي شخصا محسوبا حسابه، معدا لغاية سبق تقديره، باختصار كائنا لا يمكن أن يوجده في هذه الحياة إلا خالق، وإنما أعنيه باليد الخالقة هو الإله. ثم ترك سارتر إلحاده واعترف بوجود الله، لكن للأسف على غير ملة الإسلام. نعود فنقول: أسئلة الشعور بالغائية ضاغطة، ومواجهتها مؤلمة جدا للملحد، فالإنسان بلا غاية يصبح تافها بلا قيمة. وما أصعب أن تشعر بأنك تافه. الملحد ستيفن هوكينج القائل كما ذكرنا من قبل: الجنس البشري هو مجرد وسخ كيميائي موجود على كوكب متوسط الحجم، هو أيضا القائل في نفس السياق: إننا عديمو الأهمية تماما، بحيث لا يمكنني أن أصدق أن هذا الكون كله موجود من أجلنا. كذلك تجد في مواقع الملحدين كلاما نصه الحرفي: صورتنا الجديدة عن علم الكون تخبرنا أننا أتفه مما كنا نتصور في الكون، ليست لنا قيمة على الإطلاق، فلماذا سيكون هكذا كون نحن فيه عديمو الأهمية لهذه الدرجة قد خلق لأجلنا؟ في التصور الإسلامي نحن مخلوقون لغاية عظيمة، عبادة الله تعالى وتكوين علاقة المحبة بيننا وبينه، وأن تظهر فينا آثار صفاته، آثار كرمه وإنعامه ورحمته وعفوه وهدايته وإحسانه. فغاية كهذه تستحق تسخير الكون لصالح من كلف بها. قال تعالى: وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. بينما الملحدون يقولون لك: لا، بل نحن أحقر وأحط من ذلك. ومع ذلك يعتقد البعض أن الإلحاد يحترم الإنسان. لسان حال الملحدين يقول: غايتنا في الحياة أن نقنع الناس بأنه لا غاية للحياة. الإنسان في ظل الإلحاد وسخ كيميائي تافه، لا يستحق أن يوجد الكون من أجله، أصوله حيوانية منحطة، عقله مشكوك في مصداقيته كما بينا، حياته بلا معنى، بلا أخلاق مطلقة، بلا غاية، بل مجرد تساؤله عن الغاية والمصير تساؤل تافه. ومن قال بغير ذلك من الملحدين فإنه يخالف إلحاده ولا ينسجم مع نفسه، ومع ذلك يعتقد البعض أن الإلحاد يحترم العقل والإنسان. فالحمد لله الذي كرمنا بمقام العبودية له، ولم يجعلنا من المهانين الذين امتنعوا عن هذا المقام فأهانوا أنفسهم بأنفسهم، ومن يهن الله فما له من مكرم. والسلام عليكم ورحمة الله.